دابا على بعد لحظات، انا اللي غيكون مدرب ديال المنتخب الوطني قبل من 18 سنة هو نور الدين نيبت. سمعتها دابا ملي كنت داخل. انا ملي نيبت ما دارش التدريب مباشرة بعد الاعتزال، ما كاين لاش يديروا دابا. واش نور الدين يبغي يبقى يسمع اش كيدير نور الدين ولا نور الدين نيبت ها هو فين كاين؟ وتسمعات هادي. وقت ما انا كنت تما نخرج، لعابه جالسين تما الوزن ديالهم ثقيل وما تعطاتهمش سميتو. اذا انا بالنسبة ليا نور الدين كنور الدين بداك الشخصية ديالو داك الشيء، راه ذاك النهار في مراكش راه بقى فيهم الحال ولا شي حاجة. une fois تجلس مع ذاك المسؤول هذا راه هو مسكين، راه هو مسكين. هادي لغة ولا هاد الكلمات اللي قلت لك دايرين حاله هنا في سميتو عندنا حنا في الكره ديالنا حنا هنا. بحال كتجيك عادة خصك هذاك l'ancien تشوفو مبهدل. مبهدل. المنتخب الوطني قل من 18 سنة بعد رحيل سعيد شيبة للفتح الرباطي بقى المكان شاغر. شكون دابا على بعد لحظات انا اللي غيكون مدرب ديال المنتخب الوطني قبل من 18 سنة هو نور الدين نيبت. ما رايك؟ انا سمعتها دابا ملي كنت داخل، سمعتها دابا، سمعتها نيت السيد. هي من البارح. المهم انا ما باغيش سميتو، انا سمعتها ويمكن غادي نحبد الفكرة. انا je préfère نشوف نور الدين نيبت entraîneur ديال هاد les jeunes. علاش؟ اولا بحكم la carrière professionnelle اللي دوز نور الدين، هذه وحده. السن ديالو اللي ماشي شي، l'expérience اللي عنده، ثم اما احسن ما عرفت واش تشاطرني الراي انت لا ايمان، الناس كيستمعوا لينا. يمكن حتى نور الدين ما اختار هذه القضية حتى غيكون حتى هو نور الدين انا كنعرفو ما يمشيش يحط رجليه في شي بلاصة من غير، لان شحال هو مع الجامعة. واش نور الدين يبغي يبقى يسمع اش كيدير نور الدين ولا نور الدين يبت ها هو فين كاين؟ وجاوبني. انا عندي واحد الراي. عندي واحد الراي ينطبق على نور الدين نيبت. أشنو؟ رايي انا بالنسبة لي هذه اللي قلتي la carrière اللي قلتي والتاريخ ديال نور الدين نيبت اللي الا بغينا نصنفوه راه واحد من اساطير كره القدم في المغرب. تبارك الله ما دوزش قليل. capitaine، وحتى المسيرة الاحترافية ديالو في اوروبا راه لا تبارك الله. ما نحيد داكشي، ما تحيد داكشي، ما نحيدوش لا في l'équipe nationale لا في كل شيء، في كل في الاحتراف كل شيء. انا ملي نيبت ما دارش التدريب مباشرة بعد الاعتزال ما كاين لاش يديروا دابا. لا انا نفضل نيبت هذاك l'ancien اللي بالكرافاطه ديالو مدير رياضي، لا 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 اداري، لا منير، لا حكم العلاقات في الاسبان، العلاقات في ولكن واش وظفتي نور الدين كتشوفو خارج؟ ما مع الاسف ما توظفش. ايوا بلاتي نهضر معاك دابا. انت كتقول شي حوايج عند الفراقي كاين في البرتغال، في الاسبان، فهذا كتشوف داك l'accompagnateur، je sais pas، داك كاين المرافق اللي بغيتي نسميه لك باش ما بغيتي، عنده مهنة كيهبط مع l'équipe nationale ديال costume ديال كرافاطا. الي لا ديما كاين هنايا، هو اللي كيقدر يمشي لاعب في la sélection. نور الدين اللي يمشي l'Afrique، oui، ولما لا يمشيو مع جوج اخرين ولا ثلاثة، هما اللي كيمشيو يشوفوا لوطيل، هما اللي كيمشيو bien sûr. او كيفاش نيبت؟ ايه راه راه نيبت هذا، راه ذاك النهار في مراكش راه بقى فيهم الحال. راه داك ادي بايور ما عاد هما اللي كيطلعوا يحتروا الدري ديالنا حنا la sélection، هذوك السميات كاملين وقالوها حتى واحد فيهم قال ما طلع عطاه trophée، ما رجع معايا الحفلة الحفل وتسمعات هذه. وقت ما انا كنت تما نخرج، لعابه جالسين تما الوزن ديالهم ثقيل وما تعطاتهمش سميتو. اذا انا بالنسبة ليا نور الدين كنور الدين بداك الشخصية ديالو داك الشيء، الجمهور بغى منين يشعل التلفازه ولا يشوف l'équipe nationale يقول نور الدين ها هو اش كيدير، كلمته كاينه. خص تعرف هاد القضية، وراه خدام كيدير في الكواليس وكيدير وهذا، يمكن ما كيبانش ولكن. حنا هادشي كنعرفوا حنا المقربون. ما عرفوش الراي العام. الراي العام ما عرفوش، ولكن انت نور الدين ما كنهضر معاك انا، ولكن الناس راه بغاو يشوفوا نور الدين كي قلتي انت، كيف بغاو يشوفوا اوبري ايمان وهاد الناس اللي كيستمعوا لينا دابا اللي غادي يكون عندهم تدخل، وانا عارفهم sois sûr certain. نور الدين كيستاهل. انا بالنسبة لي منير غنكون شوية مخالف معاك اليوم. اسمع، لا مرحبا. لا ماشي مخالف معاك على انني مخالف معاك. لا. راي ديالي. الاراء هذه. voilà، انا نقدر نشوفوا au lieu باش في ال côté technique. ما عندي ما نتسالك، au lieu باش نشوفوه في واحد le côté اللي هو ما كيبانش نور الدين. انا متفق معك في هذه، ولكن كون فاش يلاه سالا. شوف حتى دابا نور الدين ما بعدش. انا نقول لك على القضية، نور الدين والله ما بعد. ما بعدش من ال terrain. ما بعدش من ال terrain، ديما قريب لي هاد les jeunes، ديما كيكون في معموره، ديما هذا ce qui fait. انا كنقول هاد ال U17 U18. U18 عنده باش سميتو من المؤهلات على انه واحد staff technique معاه وهذا، وعنده les qualités. اش كيبقى اللي غنتمناو ليه حنا؟ شنو هاد l'âge صعيب، صعيب حتى في المواجهات ديالو. انا اللي كنتمنى ليه هي النجاح، الا كانت عنده نسبه النجاح مزيانه. نفهم من هذه الهضرة اللي قلتي، واش زعما نيبه مدرب ديال des seniors ماشي هو نيبه مدرب ديال؟ لا. انا هذا هو. هادو des jeunes غادي يتمحل معاهم اكثر. نور الدين تعطيه فريق فين senior. مازال تقول لي انا ما كرهتوش يكون يعني في هذه ال catégorie. مازال تقول لي نور الدين غدا نعطيه واحد الفرقة في القسم الوطني الاول ولا الثاني، نقول لك غامر، غنمشي معاك في الخط اللي قلتي انت بانه تعطل، حيت هذه القضية ديال التدريب بحال اللي درنا حنا مع سالينا مع دخلنا. انت ملي كتهضر مع لعاب تقول لي راه انا كنت انا. لا اللي مع ساليت انا الحمد لله. نعطيك دابا l'exemple، ديما خصني، واخا انا اسمع ماشي كنعطي l'exemple حيت انا هو انا علاش كنطلب الراي ديالك؟ هو العملاق، راه غير حيت مجرد تجربته، ما غاديش نعطي مثال بواحد اخر، نعطيه بوانا واحد الانسان اللي حي، لان عشت انا هذا الشيء. انا une fois ساليت مع الوداد مع هذا، ديك الساعة بديت مع دوك les jeunes، انا كان هنايا انا مع ابو علي الله يرحمه، وحنا غاديين. يعني باقي الخيط ديال فخر الدين ال capitaine الوداد. كتلعب معاهم، كتلعب. انا واحد بقيت انا كنلعب اللي زوين، كتلعب مع الدراري، كتلعب معاهم الكره، باقي كتجري، باقي كتلعب، les jeunes فرحانين، دوك الدراري صغار تيشوفوك بواتهم، زوين داكشي زوين، ما عمرني ما ننساه، زوين. كتبقى غادي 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 توصلنا ها الخيارات تبدا deuxième division هوات. دابا كتحيد الكبوط ديال فخر الدين l'international. كيبدا يحيد بشوية بشويه. وفخر الدين ديال الوداد. وفخر الدين. كتدخل l'entraîneur. كتلبس الكبوط ديال l'entraîneur اللي مفروض عليك بزمنك. ما تقولش انا باغي sélectionneur ولا حتى انت هو فخر الدين، ولا باغي الوداد directement، ولا باغي الرجاء. كتبدا من التحت، كتقاتل انت وتمشي للهوات. يحسن لي شرف مشيت لواحد القطاع في رجاء اكادير، تاريخها راه معروف، وحنا غاديين عده اندية مغربية دربناها في واحد الوقت من الاوقات اللي كانت الامور، كنت عاقل على منير، صعيبة وصعيبه. الكوكب المراكشي. اتحاد طنجه. بزاف ديال الفرق الحمد لله اللي مشينا دربناهم، اللهم لك الحمد. وكان عندنا الحمد لله مرة النجاح مرة الفشل، هذه الحياة ديال المدرب. انا اللي كنتمنى نور الدين في هذا، نقدر نقول لك نتمناها تكون بداية موفقه. علاش غتصنت ليا؟ حيت الكاريزما ولا الموديل ديال نور الدين نيبت، اذا نجح ان شاء الله مع ال U18، نقدر نشوفو كيطلع على الاولمبيك وعلى المسائل. واخا معطل. ودابا عرفتي انا عندي واحد النقطه، انا غنقولها لك كتفهمني. والله العظيم ما مخالفين. غنقولها لك وتفهمني. لا راه مخالفين. دابا هاد les U18 اللي غادي يهبط عنده نور الدين، راه نور الدين سال الكره قبل ما يتزاد هذاك الدري. عرفت. في خاطر ذاك الدري ما كنعرفكش، انا كنعرف واحد oui après. ذاك ال plus اللي غادي تقدر توظف به ديك la carrière كلها ما غاديش. لا ولكن لا منير، ولكن دابا الحمد لله زمان. ما فهمتيني في هاد. عرفتك، ولكن واش على انا كنور الدين ولا فخر الدين ولا je sais pas، واش انا هابط نخدم باش نقول لك انا هو انا؟ راه هذوك الدراري une fois يتعين دابا نور الدين عارفين وشكون هو، عندهم بواتهم، عندهم الناس، وعندهم دابا يدخلوا. نور الدين راه باقي صغير، راه يدخلوا يسينو في l'Espagne، عنده فيديوهات ديالو، عنده كلشي. هذه خليها هنا de côté. انا اللي كنتمنى نور الدين ان شاء الله على حساب الشوفه ديالو، حيت عنده بزاف ديال المؤهلات. اللي كتعاونو. لعب في بطوله مغربيه، ال poste ديالو كان واعر، هو اللي كيشوف به ال terrain كامل، ثم capitaine. بلاتي، قائد ديال المجموعه. leader. كانوا فيها العلماء. leader. كانوا فيها العلماء ديال الكره، ثم الخروج ديالو للاحتراف واللي كان ناجح. واللي داز عند واحد المجموعة المدربين. ولعب مع لعابه ديال البرازيل وما ادراك ما لعابه، ال qualité كانت لا في ريال مدريد، في البارسا، في كل شيء. اذا تنتمنى، انا شوف نقول واحد القضيه، انا ديما تنقول لك تو ايمان، ديروا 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 la chance، حطوها، راه نور الدين ان شاء الله في هادشي كله هو عنده. اش كيبقى دابا؟ توفيق. لا، exercer، دخل دابا للميدان، تهبط نور الدين. نور الدين غادي يبدا يلبس دابا شورت وغادي يلبس ديال الصباط. ال technicien. وغادي يلبس، غادي يولي un technicien وغتولي عنده la communication مع les joueurs وعنده. وانا تنقول لك انا بحال دابا، انا بالنسبة لي نور الدين نيبت مشروع السلطيه، بحال اللي كدير اوروبا كاملة ولا العالم كله، مشروع ديال واحد المدرب expérimenté. الا هو نجح في هذه ال catégorie ان شاء الله، انا مشروع ديال الاولمبي. وواحد القضية اخرى، ولما لا، الا بقى ناجح مزيان ودار نتائج، 5 سنين، 6 سنين، تشوفوا في l'équipe première، تشوفوا في ال A. في اي équipe A؟ على مالو. منتخب ولا club؟ لا، كندوي على منتخب تقريبا، ما les clubs انا كنضرب على نور الدين ما غاديش يسمع مع les clubs. انا علاش هاد الهضرة هادي عرفتك عرفتك عرفتك. ال match amical، عقلتي فاش جاو عندنا الارجنتين لطنجه؟ فاش جا معاهم سكالوني وداك الشيء ديال التعناق مع نيبات وداك الشيء اللي انا دوز وداك الشيء اللي دوزو في La Corogne، كتقول علاش هذا، علاش الاخر ما c'est un choix، c'est un choix. حنا شوف، كون كنا حنا كنجروا الانسان، حنا هادي باقي ما عندناش. نهار يولي الشوفه ديال المسؤول تكون شوفه احترافيه، وانا اللي كيستاهل واحد البلاصة وعارفو غيليق ليا وغيليق لل football، وهذا حتى هو يكون خلاف ويكون عنده الله يرحم الوالدين. غادي تنجح. حنا باقي عندنا هذه القضية ديال حنا جالسين وكينوض الاخر تيقول لي ها ما عندك ما دير به. فيه الفهمات، فيه الصداع. راه الا قلتي لي هادي غيقول لك هو لا، ce qui fait انت وما حد اللي غادي يبغي يجيب كيكون ضعيف، ما عندوش حتى هو كاريزما. ما غيجيبكش بعدا. ما غيجيبك. غيجيب اللي قدو. كتبان لي انت دائما قوي. راه بعض المرات حنا غالطين، راه دازو عندنا des joueurs في واحد la qualité ما كايناش عند كاع les équipes. في سميتو، حاجة واحدة اللي كيخسروا عليك هي ملي كتمشي دير شي زيارة شي مدينة ولا كتكون شي مباراة وديه. ما تشوفوش راه بخير وعلى خير. ولا يقول لك واش عقلتي عليه كي كان وداك الشيء. ايه، راه انت اللي قتلتيه، انت ما كبرتيش به. كاين اللي ما كيدقش، راه هاد اللعابه راه اصناف. كاين اللي نفسو. و bien sûr ماشي نفسو، كاين اللي ما كيدقش، كاين اللي ما كيدقش عليك، ما باغيك، ما كيديرك هكا. ايوا سير انت الى عارف، surtout انا كنهضر على في بعض المدن اللي كاينين الناس في المستوى الكبير. منير l'âge ديالو زوين، ثقافته مزيانه، كورتو، وغادي يعاونك في les jeunes. وهذا واحد سعيد. نتمنى واحد انا غادي نكونوا حنا غادي نفرحوا لكن الى نجح ان شاء الله نور الدين مع هذه الفئة هذه ان شاء الله.